مين بقى اللي غلطان؟ البنت ولا المتحرش؟ ايوه احنا نحط الغلط على مين؟ الفاعل ولا المفعول به؟ ولا ايه يا به؟ طيب قبل ما ابدا بقى خليني اشرح لك الاول يعني ايه تحرش؟ يعني ايه اصلا كلمه تحرش؟ يعني ايه هو اصلا اللي يعتبر فعل تحرش؟ التحرش بمنتهى البساطه انك تروح تلمس واحده وهي مش حابه كده، انك تلمسها بدون اذنها، او انك تلمسها بالاكراه، او انك مثلا تقول لها كلمه قبيحه في الشارع او في المواصلات العامه او ايا يكن. طيب ليه بقى التحرش بيحصل؟ او ليه مثلا مش الستات هي بتتحرش بالرجال؟ اسمعنا يعني الرجاله هم بيتحرشوا بالستات؟ هو احنا مالناش نفس يعني؟ اولا الراجل هو اللي بيتحرش بالست لان بمنتهى البساطه انت اديتيله الحاجه اللي هو عايزها علشان ينجذب ليكي. ممكن توضح اكتر وما كترش في الكلام؟ باختصار كده الراجل بينجذب بعينيه، فهو لما يشوف واحده شكلها ملفت انت كده خلاص اديتيه اللي هو عايزه عشان ينجذب ليكي. لكن انت بقى عشان تنجذبي ليه المفروض يعمل حاجات كتير. لازم الاول يديك الجزء المعنوي زي ما اتفقنا، لان انت اديتي له الجزء المادي اللي هو في الاول. الجزء المعنوي بقى اللي هو يجي يحسسك بقيمتك وتفضلوا تتكلموا مع بعض، يبقى في لغه حوار، او تعرف ان هو دمه خفيف، او انه يبقى ذكي. كل ده عشان هو يوصل لك درجه الجاذبيه او نفس درجه الجاذبيه اللي هو وصل ليها ناحيتك. يعني الراجل لما يشوفك درجه الجاذبيه بتبقى هنا كده، هو المفروض يفضل يتعامل معاكي ويمشي معاكي خطوه بخطوه بحيث ان جاذبيتك ليه تفضل تقرب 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 وتوصل في الحد ده. وعارف في بنات مش لابسه لبس ملفت وبرده بيتم التحرش بيها، فدوت مش معيار. بس خليكم بس في الاخر وانا هفهم. فالمهم اللي بيحصل ايه؟ اللي انت اصلا اديتي له الحاجه اللي هو عايزها، الحاجه اللي هو محتاجها عشان يكون منجذب ليكي بالمنظر ده. فهو طبعا المتحرش بيكون مستعجل، هو لسه بقى هيفضل يجي معاكي واحده واحده ويفضل بقى يتعرف وبتاع، فبيجي يلمس على طول. وطبعا انا هنا مش ببرر للمتحرش نهائي، ولو كملت الفيديو هتعرف انا قصدي ايه. بس بشرح لك التحرش بيحصل ازاي او التحرش بيحصل ليه عشان ما تفضلش تسال كتير وتقرفنا. ايه يا عم انت هتزعل الناس؟ خليها اكمل انا بقى، اتفضل خليها اكمل انا بعرف اتكلم. مين بقى فيهم الغلطان؟ خليني الاول اقول لك ان في حاجه اسمها غلط اكبر وغلط اصغر. الغلط الاكبر على مين والغلط الاصغر على مين؟ يعني تخيل كده مثلا انت نمت وسبت باب شقتك مفتوح، وجوه باب الشقه دي بقى في التلفزيون وفي تليفونك وفي فلوسك وفي كل حاجه مراتك هتاخدها منك لما تطلق. فانت لما نمت اثبت تفاجئ ان الحاجات دي كلها مش موجوده، الحاجات دي كلها اتسرقت. قول لي بقى هنا مين اللي غلطان؟ الحرامي ولا انت اللي سبت الباب مفتوح؟ خليني اجاوب انا، الاثنين غلطانين، بس الغلط الاكبر على الحرامي والغلط الاصغر عليك انت. لان مش معناه اللي انت سبت الباب مفتوح فده معناه ان الحرامي يبقى عنده حق اللي هو يدخل ويسرق شقتك. يعني ايه مثلا انا شفت باب مفتوح عشان هو مفتوح ادخل واروح اسرق اللي جواه، بعد كده لما يجي يسالوني اقول اصل هو كان سايب الباب مفتوح، او هو اللي غلطان، هو ليه سايب الباب مفتوح؟ مفيش حاجه اسمها كده. الغلط الاكبر على الحرامي، وبرده في غلط صغير عليك انك سبت الباب مفتوح ما امنتش نفسك من جوه ومن السرقه. فالغلط الاكبر على الحرامي والغلط الاصغر عليك. يعني تخيل بقى الحرامي دوت لما يتقبض عليه يقول لك انا مالي، هو اللي غلطان، هو اللي كان سايب الباب مفتوح. انتوا بتلموني ليه؟ لموه هو، اصل الاغراء كان شديد، الباب وهو مفتوح كان مبين حاجات انا ما قدرتش استحملها ورحت سرقتها على طول. ده كلام مش منطقي ومش مبرر، لان مش معنى ان الباب مفتوح يبقى من حقك انك تدخل وتسرقه، فمش حق مكتسب هو. فالغلط الاكبر على الحرامي، وبرده في غلط على اللي ساب الباب مفتوح. الغلط الاصغر عليه، لان هو اصلا ليه يسيب الباب مفتوح؟ ليه اصلا لما ينام يسيب الباب ويخليه كده كأنه عايش في الجنه؟ ولما يجي ينام المفروض يقفل الباب، مش كده؟ هو برده عليه جزء من الغلط، لكن ما ينفعش برده الراجل دوت لما يتسرق نفضل نلومه هو ونقول انت اللي غلطان وسبت الباب مفتوح، لان الغلط الاكبر اصلا على الحرامي اللي سرق من الاساس. مش معنى ان الباب مفتوح يبقى ده معناه اللي هو يدخل يسرق براحته، يفضل بقى نلوم الراجل ونقول انت اللي غلطان وتستاهل. الكلام دوت مش منطقي. نفس الموضوع بقى هنا ينطبق على المتحرش والبنت. الغلط الاكبر على المتحرش، لان بقى احب اصدمك واقول لك ان مهما البنت اصلا ماشيه في الشارع عريانه فانت مش من حقك انك تروح تلمسها، ده مش حق مكتسب. مش معنى ان هي لابسه كده يبقى انا من حق المسها ويبقى هي اللي تستاهل، مفيش حاجه اسمها كده. ولما بقى يقفشوه متلبس يفضل يقول لك اصل هي اللي غلطانه، اصل هي لابسه لبس ملفت. طبعا هنا في ناس بتسيب المتحرش وتمسك في الضحيه، يفضل يقول بقى هي لبسها عامل كده، اصل هي اللي غلطانه، هي نازله من البيت كده ليه؟ مفيش حاجه اسمها كده. وطبعا في غلط اصغر، والغلط الاصغر دوت على البنت، لان هي اصلا ليه تنزل من الشارع باللبس دوت؟ ليه لابسه لبس ملفت قوي كده؟ وتقعدي في بيتك يا ست عروسه المولد. لازم تعرف حاجه كمان، هو انت عارف ان في الموضوع دوت في اختبار اساسي للراجل واختبار اساسي للست؟ اختبار اساسي زي ايه يعني؟ هو انا لسه خلصت الامتحانات اللي عليا عشان يبقى في اختبار تاني؟ يا عم انا ما اقصدش كده، اقصد ان الاختبار الاساسي للراجل هو انه يغض بصره، ده الاختبار الاساسي بتاعه. يعني الراجل الاختبار الاساسي بتاعه انه ما يبصش على البنات. يعني لو انت رحت قلت للراجل ما تبصش على البنات تاني هيفضل يقول لك يعني انا هفضل طول عمري ما ببصش على البنات نهائي. والاختبار بتاع الست انها لما تنزل من الشارع تقلل جمالها على قد ما تقدر. وبرده الاختبار دوت هتلاقيها
صعب عليها، لان ده الاختبار الاساسي بتاعها، انها لما تنزل من الشارع تقلل جمالها، عشان كده الموضوع دوت صعب عليها. لازم تعرف كمان الست لما تنزل الشارع تتجمل مش ضروري انها بتلبس كده عشان الرجاله، لا دي حاجه فطريه في البنات، بتحب تلبس كده عشان هي تحس نفسها انها جميله، عشان ترضي نفسها. الموضوع ملوش علاقه بيه خالص، لانك لما تقول راجل لو سمحت غض بصرك بيقول لك لا انا ماليش دعوه، هي اللي تلبس لبس كويس. ولما تقول للبنت لو سمحت البسي لبس كويس عشان الافندي دوت، يقول لك لا لو سمحت انا ماليش دعوه، هو اللي ما يبصش عليا. يعني من الاخر كده مفيش حد عايز يمتحن، الكل بيلوم التاني. يبقى هنا نفهم ايه؟ ان الراجل بيحب يبص على البنت، والبنت بتحب تتزين. شفت بقى الموضوع عامل ازاي؟ يعني انت بتحب تنزلي الشارع وتباني جميله قوي في ابهى صوره ليكي، والراجل بيحب يبص على الجمال دوت. ولو سمحت ادعمني ماديا، لو تقدر تستعمل لايك وسبسكرايب.